Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. La science de vie et de terre de la première année d'enseignement primaire, donc l'univers de SVT. Donc aujourd'hui nous avons la première séquence concernant le chapitre de la respiration dans différents milieux. Donc l'adaptation de la respiration au milieu de vie chez quelques êtres vivants, dans la page 24 et la page 27. Donc on passe à la page 24. Donc on va commencer tout d'abord par je pose le problème. إذا اليوم بعدا شنو غادي نشوفوا كيفاش كتكيف الكائنات الحية في التنفس نتاعها مع الوسط نتاعها. دونك هذا هو العنوان نتاع لا سيكونس. Donc on pose le problème, غادي نحطوا البروبليم. Les êtres vivants occupent différents milieux. يعني les êtres vivants كاينين بزاف ديال الأوساط كما شفنا في le premier chapitre. Le milieu aquatique, le milieu terrestre. كاين الوسط المائي وكاين الوسط القاري. L'homme et les autres animaux respirent. يعني الإنسان والحيوانات الأخرى تتنفس. Il absorbe et rejette des gaz. إذا خلال التنفس هذه الكائنات الحية، ونحن كنعرفوا بأن من خصائص الكائنات الحية باش نقولوا هذا كائن حي il doit respirer. Si il ne respire pas, ce n'est pas un être vivant. إذا ما كيتنفسش ما غاديش نوصفوه كائن حي. C'est un élément non vivant. Donc la question, comment se font les échanges gazeux respiratoires entre l'être vivant et son milieu de vie؟ يعني كيفاش كتتم التبادلات الغازية التنفسية بين الكائن الحي والوسط اللي كيعيش فيه. دونك هذه هي لا كيستيون. هنا نورمالمون في الحقيقة خصنا نبقاو نحطو دي بروبوزيسيون، اقتراحات على هذا السؤال هذا. دونك هذه القضية يمكننا نديروها مرة أخرى. دونك لوبجيكتيف، لي زوبجيكتيف ا اتاندر. إذا في نهاية هذا المقطع شنو خص المتعلم يتعلم؟ Mettre en évidence les échanges de gaz respiratoires chez les animaux et les végétaux. يعني المتعلم خصو في نهاية هذا الشابيتر خصو يبرز التبادلات الغازية عند الحيوانات والنباتات اللي هي صنفناها كتنتمي للكائنات الحية. هي صنفين من الكائنات الحية ونزيدوا لهم الإنسان. Donc, identifier la nature des gaz respiratoires échangés avec le milieu de vie. إلا كاين عندنا دي غاز، شنو هما هاد لي غاز؟ إذا هنا حنا خصنا في البداية نبرزو بأن كاين دي غاز، ما كاينش دي ليكيد. الإنسان لا يتنفس الآن ليكيد سائل، ما كيتنفسش الإنسان صلب، شي حاجة صلبة كتدخل وتخرج، نو، كيتنفس دي غاز. هذه لا بروميير دي شوز. لوبجيكتيف ديال الأول هو اننا نبرزوا بان الامر كيتعلق بان غاز. من بعد غادي نشوفوا شنو هما هاد لي غاز، لان حنا كنعرفوا لي غاز كاين بزاف. كاين غاز ثنائي اكسيد الكربون، غاز ثنائي الاكسجين، غاز الاوزون، غاز الازوت، غاز الكلور، غاز. اذا هناك العديد من الغازات، ولكن شكون هما لي غاز اللي كيدخلوا في لا ريسبيراسيون ديال لي زيتر فيفون؟ هاد لا ريبونس هي اللي غنجاوبوا عليها خلال les activités d'aujourd'hui. Donc on va commencer par la première activité, mise en évidence de la respiration chez l'homme. وغادي نبداو بالإنسان لأن الإنسان هو سيد هذا الكون. إذا غادي نشوفوا كيفاش كيفاش كيتنفس الإنسان. دونك غادي نبداو بهذا لو دوكيمون نيميرو 1. شنو كيتكلم هذا لو دوكيمون نيميرو 1؟ mise en évidence du rejet de dioxyde de carbone, comparaison air inspiré et air expiré. إذا هنا غادي نبرزو الطرح ديال ثنائي أكسيد الكربون، وغادي نقارنو بين الغاز أو الهواء الذي يسمى هواء الشهيق وهواء الزفير. غادي نقارنو بيناتهم ونديرو اون كومباريزون، وفي الاخر غادي نستنتجو بان الانسان شنو كيتنفس وشنو كيطرح، شنو يستنشق وشنو كيطرح. Donc l'expérience. Quand l'un des deux enfants souffle l'air expiré, barbote dans le flacon P. إذا هنايا شنو عندنا؟
هنا عندنا لير انسبيري، يعني هنا لا فليش جايه هكا. هنا هذا الطفل كي هو في المرحله ديال الشهيق، كيستنشق الهواء، كيدخل الهواء. بينما هنا عندنا لير اكسبيري، هذا اكسبيري. دونك هذا لو فلاكون بي عندنا لير اكسبيري، يعني هواء، هذا هواء زفير وهذا هواء شهيق. اذا هنايا شنو كنلاحظوا؟ بان شنو بانت لينا في الملاحظه الا بغينا كوم اوبسيرفاسيون. كيسكون نوبسيرف؟ ونوبسيرف كو هاد لو تغير بارابور هاد لو، وهاد لو هذا هو سي لو دو شو. شنو هو لو دو شو؟ هو ماء الجير. ماء الجير، وحنا كنعرفوا فيما سبق في التجارب السابقه ديال الابتدائي ان ماء الجير يعكره ثنائي اكسيد الكربون. يعني ان هاد الطفل عندما قام بعملية الزفير ذلك الهواء عكر ماء الجير، بينما هنا لم يعكر. لماذا؟ لأن هنا عملية الاستنشاق، الهواء دخل من بداية من هنا وداز، لاحظوا جيدا، داز من الأنبوب الأول وداز الأنبوب ودخل الفم نتاع الطفل. إذن هذا الهواء الخارجي لا يعكر ماء الجير. لماذا؟ لأن لا يوجد فيه ثنائي أكسيد الكربون. بينما عندما دخل ذلك الهواء ومشى للرئة ومشى للأكياس الهوائية كما غنشوفوا لاحقا، وصل للدم ولا رجع في عملية زفير، رجع مبدل. إذا الهواء اللي خرج هذا الطفل ماشي هو الهواء اللي استنشق هذا الطفل. إذا هذا استنشق هذا هواء مختلف على هذا. هذه هي العملية اللي خصنا نفهموها. دونك هنا كون لوتر aspire légèrement l'air qu'il inspire traverse le flacon A. Les deux flacons contiennent de l'eau de chaud. إذا قلنا بأن هاد جوج ديال لي فلاكون كيتكونوا من ماء الجير. شنو هو الريزولتا؟ النتيجة هو أن au bout de quelques minutes le contenu du flacon B est troublé. Celui du flacon A reste ou la demeure limpide. إذا ماء الجير اللي كان هنا بقى صافي، وماء الجير اللي كان هنا إلي تروبلي. يعني شنو هي تروبلي؟ هاد المصطلحات خصهم يتحفظوا. شنو هي لامبيد؟ صافي. شنو هي تروبلي؟ معقد. إذن اون باس دابا حنا فهمنا لو دوكيمون نيميرو 1 وفهمنا شنو كيديروا هاد الأطفال. إذن غنمشيو لو دوكيمون نيميرو 2. Donc le document numéro 2, mise en évidence de la présence de dioxyde de carbone dans l'air expiré. هنا غادي نثبتوا على أن الهواء الذي يتم إخراجه اللي هو هواء الزفير، أنه هذاك l'air expiré كيحتوي على لو ديوكسيد دو كربون، وهو السبب الذي عكر ماء الجير في لو دوكيمون نيميرو 1. دونك هنا غادي نشوفوا نفهموا هاد جوج ديال لي زيكسبيريونس. اذا هذا الطفل هذا شنو كيدير؟ كيدير 10 لي زانسبيراسيون. شنو هما 10 يعني 10 ديال الاستنشاقات. يعني الهواء كيدخل من هنا دونك يعني كيدوز من هنا وكيقيس هذا كيهبط، لا بدا كيهبط ملي هذا اسبيري كيهبط شويه د الهواء هنا وشويه كيدوز عنده للفم نتاعو. يعني الهواء اللي جا داخل من هنا ما كيعكرش ماء الجير في الفلاكون ا. علاش؟ لان هذا الهواء الخارجي لا يحتوي على CO2. ما كاينش هنا CO2 في هذه البلاصه. ولكن عندما يقوم هذا الطفل بعمليه الزفير كيخرج الهواء من فمه وكيدوز واحد لابارتي لتحت، واحد لابارتي كتمشي في هذا الاتجاه وكتخرج للوسط الخارجي. اذا هنا هذا الهواء اللي كيخرج كيحتوي على CO2، هو اللي كيؤدي الى تعكير ماء الجير. دونك 10 ديال لي زيكسبيراسيون، 10 ديال الزفير، وهنا 10 ديال الشهيق، 10 ديال الشهيق. ورغم ذلك بقى لو دو شو بقى لامبيد. هنا 10 ديال لي زيكسبيراسيون، ولكن هذا ما ادى الى ان لو دو شو اصبح troublé. Donc après 10 inspirations dans le flacon A, l'eau de chaud est limpide. Après 10 expirations B, donc l'eau de chaud devient trouble. Donc هذا لو دوكيمون كيزيد ياكد لنا داكشي اللي شفنا في لو دوكيمون نيميرو 1. دونك غادي نمشيو لو دوكيمون نيميرو 2.
حنا دابا عرفنا بان الانسان لوم كيسكيل اكسبير الاكسبير CO2 ولكن بغينا نعرفوا داك النسبه. دابا لو دوكيمون 3 غادي يبين لينا شحال بالضبط شحال ديال ثنائي اكسيد الكربون اللي كيخرج في هواء الزفير. دونك هاد لو دوكيمون 3 شنو غادي ندرسو؟ غندرسو لا بريزونس دو لوكسيجين دون لير اكسبير انسبير. دونك هنايا بالنسبه لهاد التجربه الاولى عندنا دي انسبيراسيون، يعني دي انسبيراسيون هما يعني الشهيق، يعني عمليه الشهيق. اذا في هذه عمليه الشهيق هذا الطفل عندما يعني يقوم بعمليه الشهيق كيستنشق الهواء، والنسبه اللي كيستنشقها من ثنائي الاكسجين هي 20%. اذا عادي. علاش؟ لان لنفرض هذه هي النسبه اللي كيستنشقها هذا الطفل، فاحنا كنعرفوا بان اذا هنايا هنا خصني نزيد واحد اخر. اذا هنا كنعرفوا بان عندنا 80% هي عباره عن ديازوت، يعني هي ثنائي الازوت. هاد لابارتي هذه من الهواء تمثل 80% ديال الازوت. شحال كيبقى لثنائي الاكسجين؟ كتبقى ليه 20%. اذا مادام هذا الطفل اللي شفنا في الصوره كيستنشق هواء كيقوم بعمليه الشهيق، اذا شحال غادي يدخل ديال ثنائي الاكسجين ديوكسيجين؟ اذا غادي يدخل الرئه نتاعو بطبيعه الحال غادي يدخل 20%. هما عطاونا شحال عطانا الاوكسيمتر 20.9. اذا سي با كراف، اذا قريب 20% من الهواء. ولكن فاش كنشوفوا العمليه ديال ليكسبيراسيون اللي هي الزفير ان ثنائي الاكسجين نقص. اذا هذا هو الازوت. اذا نسبه الازوت ما تغيراتش لان الانسان الذات ديالو ما كتاخذش الازوت. الازوت واخا كيدخل كيولي يخرج. اذا شكون هو اللي كيتستعمل في الدوره الدمويه نتاع الانسان؟ هو اذا 80% كتبقى الازوت اللي كيتستعمل هو ثنائي الاكسجين وثنائي اكسيد الكربون. اذا شحال لقينا ديال ثنائي الاكسجين؟ غير 15%. اذا 15% فقط نتاع ثنائي الاكسجين في زفير الطفل. اذا والنسبه الاخرى شنو غادي تكون؟ اذا النسبه الاخرى اللي بقات هي اللي غادي تمثل لنا ثنائي اكسيد الكربون. اذا داك النسبه اللي بقات اللي هي تقريبا 5%. اذا 5% هي ديال السي او 2، 15% ديال او 2، 80% دائما ديال الازوت. هنا 80% ديال الازوت و20% ثنائي الاكسجين. اذا هذا هو لير انسبيري وهذا لير اكسبيري. اذا لاحظتوا بان لير هذا هو علاش هذا لير اكسبيري كيعكر ماء الجير، لان فيه واحد النسبه ديال ثنائي اكسيد الكربون هي اللي كتكون سبب في تعكير لو دو شو. اذا فوالا بالنسبه لهاد لا باج. اون باس ا لا باج سويفونت. إذن l'activité numéro 2, mise en évidence de la respiration chez les animaux et les végétaux. إذن شفنا la respiration chez l'homme. دابا غادي نشوفو chez les animaux. غنشوفو un exemple ديال un animal, le poisson. Donc chez l'animal, le poisson. و chez les végétaux غناخدو les lentilles. Les lentilles هو العدس. إذن غادي نبداو بلي animaux. Donc l'oxymètre هو الجهاز اللي كيقيس ثنائي الأكسجين. Électronique enregistre les variations de la quantité de dioxygène dissous dans l'eau et les transmet à un ordinateur. Donc هنايا حنا الوسط اللي غادي ندرسو هنا اسكو سي اسكو سي aérien. Donc الوسط اللي غندرسو هنا سي ان ميليو اكواتيك. علاش؟ لان وسط مائي. وهذا الحوت او هذا السمك فهو كياخذ ثنائي الاكسجين من الماء، وبالتالي فاستعملنا هذا الاوكسيمتر باش ندرسوا التنفس نتاع هاد لي بواسون. دونك شيما
du montage pour mesurer la consommation d'eau sur le poisson rouge. Donc هنا غادي نشوفوا الاستهلاك ديال ثنائي الاكسجين من طرف هذا السمك الاحمر. اذا من خلال هاد ليفولوسيون كنشوفوا لا تونور اون ديوكسيد دون لونسانت. اذا هاد الخط الزرق شنو كيبين لينا؟ الخط الزرق سون بواسون، يعني خدينا الماء وما درناش فيه لو بواسون. اذا شنو كنلاحظوا؟ ان ثنائي الاكسجين بقى في 20%، ما تغيرش، لان ما كاينش شي حاجه اللي غتكونسوميه. ولكن بالنسبه للحاله فاش حطينا البواسون في الماء واستعملنا لوكسيمتر وبدينا كندرسو مع مرور الزمن، لقينا ان كميه ثنائي الاكسجين تتناقص. ماذا يعني هذا؟ ان لو بواسون il consomme. اذا كياخذ ثنائي الاكسجين الموجود في الماء، لان ثنائي الاكسجين مذاب في الماء. دونك هنايا لا فارياسيون دو لا كونتيتي دو دون لو اون فونكسيون دو طون. مع مرور الزمن شنو كيوقع لثنائي الاكسجين؟ يتم استهلاكه. اذا هذا يعني بالنسبه للحيوانات كومون il respire. دونك كيستهلك ثنائي الاكسجين. هذا اللي كتبينوا هاد لو دوكيومون 4 و 5. غادي نمشيو للشيء لي فيجيتال. ان فيجيتال غناخذوا العدس. اذا شنو غادي نديرو في الاكسبيريونس؟ اون بلاص دي لونتي سيش. غادي ناخذوا عدس سيش، يعني عدس يعني جاف، عدس جاف يابس، هذاك اللي كنطيبو، داك العدس اللي كنطيبو في الدار غناخذوه وغنديروه هنايا. دونك دون اي دي لونتي اون جيرميناسيون. وغناخذوا عدس يعني بدا كينبت، واحد العدس بدا كينبت، بدا كيخرج داك النبيته الصغيره ديالو. دونك هادو بجوج اللي غادي ندرسو في لو فلاكون ا وفي لو فلاكون بي. بينما لو فلاكون الاول سي ان تيموان، يعني شاهد باش نعرفوا ان هاد الهواء ما غاديش يعكر ماء الجير. دونك هذا هو علاش خدينا هذا كوم ان تيموان. دونك دو تيوب دو فير اي كونتونون دو لو شو. وهنايا عندنا لو شو. هنايا في هادو عندنا هنا لو شو، هنا لو شو، هنا لو شو، وهنا ماء ملون. علاش ماء ملون؟ غادي نشوفوا بانه صعد هنايا، بينما ما صعدش هنا وما صعدش هنا. يعني هنا عمليه التنفس غير موجوده، هنا عمليه التنفس غير موجوده. ما تعكرش ماء الجير، ما تطرحش ثنائي اكسيد الكربون. هنا ما تعكرش ماء الجير، ما تطرحش ثنائي اكسيد الكربون، يعني ان هذا العدس لا يتنفس. بينما هذا العدس اللي اون جيرميناسيون كيتنفس. شنو هو الدليل؟ عندنا جوج ادله. لا بروميير دي شوز هو ان لو دو شو يتروبلي. لا دوزيام دو شوز كاين اون كونسوماسيون، يعني مادام صعد هذا الماء فاحتل المكان ديال ثنائي الاكسجين اللي كان في هذا الانبوب هذا. دونك وبالتالي هذا يدل على ان donc après une heure environ, l'eau de chaud est limpide dans le tube A alors que dans le tube B et elle est troublée. Donc هنايا كنكتشفوا بان لي لونتي il dégage le dioxyde de carbone وانها كتستهلك لو تروبلومون ديال ماء الجير كيدل على انها كتطرح ثنائي اكسيد الكربون. الصعود نتاع الماء الملون كتدل على انها كتاخذ ثنائي الاكسجين. دونك غادي نختموا هذه الحصه باغ جو رياليز. La première question, décrivez les changements visibles dans le flacon, les flacons A, B, dans document 1, 2 et 6. Donc, le document 6, les flacons A et B. شنو وقع فيهم؟ بالنسبة لو دوكيمون 1 et 2, le document شفنا في les flacons شنو وقع فيهم، وكذلك في les flacons A et B. إذن هادو كاملين وقع فيهم نفس الشيء، لا بالنسبة للإنسان ولا بالنسبة لي فيجيتو. Donc, qu'est-ce qu'on va dire? Donc, بالنسبة le document 1 et 2, l'eau de chaud du flacon A est traversée par l'air inspiré. Elle est restée limpide, يعني ماء الجير بقى limpide. بالنسبة le flacon B, l'eau de chaud est traversée par l'air expiré, il devient trouble. يعني في العملية ديال الزفير تعكر ماء الجير، في العملية ديال الشهيق لم يتعكر ماء الجير. هذا الشيء اللي شفنا في لو دوكيمون 1 et 2. في لو دوكيمون 6 ديال لي فيجيتو
l'eau de chaud du tube A contenant les lentilles sèches اللي عندنا فيه العدس يابس est resté limpide بقى صافي après une heure du début de l'expérience بعد ساعة من التجربة. بينما l'eau de chaud du tube B هذا donc qu'est-ce qui est donc du tube B contenant les lentilles en germination يعني العدس اللي في قيد الإنبات est devenu troublé يعني تعكر ماء الجير. دونك هذا الشيء اللي شفنا في لو دوكيومون 1 2 et 6. Donc on passe d'abord à la deuxième question. Nommer le gaz contenu dans l'air expiré qui a provoqué le changement observé dans les flacons, le flacon B بالنسبة لو دوكيومون 1 2 et 6. إذا السؤال هنا خصنا نسميو الغاز اللي تم طرحه expiré في هواء الزفير واللي كان سبب هو اللي جعل ماء الجير يتعكر في الفلاكون بي هنايا بالنسبة للعدس وهنايا بالنسبة للإنسان وهنايا بالنسبة للإنسان. إذن شنو هو هذاك لو غاز؟ سي لو ديوكسيد دو كربون. دونك سي لو ديوكسيد دو كربون. دونك لو غاز qui a fait troubler l'eau de chaud et le dioxyde de carbone CO2 كنرمزو ليه CO2. L'air expiré est donc riche en ce gaz. إذا شنو غادي نستنتجو؟ بأن هذا يعني الهواء الذي يتنفسه سواء الإنسان سواء لي فيجيتو غني بماذا؟ بثنائي أكسيد الكربون. La troisième question, expliquer le changement constaté dans le document 3. Donc, بالنسبة لو document 3, qu'est-ce qu'on a? Donc, هنا في le document 3, qu'est-ce qu'on a vu? On a vu que l'air inspiré. إذا هنايا في le document 3 درسنا الهواء المستنشق. L'air inspiré contient 20% de O2 alors que l'air expiré contient que 15,7. يعني الهواء اللي كان هواء الشاهق فيه 20% من ثنائي الأكسجين بينما هواء الزفير فقط 15%. واحد النسبة بقات في الدم ديال الإنسان. دخلنا 20% ديال الأكسجين وخرجنا 15% والباقي خرج على شكل ثنائي أكسيد الكربون. يعني أن الدم كيتنقى خلال عملية التنفس أن الدم كينقي راسو كياخذ ثنائي أكسجين وكيخرج لنا ثنائي أكسيد الكربون. Notre organisme consomme O2 يعني أن الأعضاء ديالنا كتستهلك ثنائي الأكسجين. دونك نمشيو لا كيسيون سويفونت. La quatrième question, notez la teneur O2 au début et à la fin de la manipulation et précisez comment évolue cette teneur en O2 dans l'enceinte close où est placé le poisson document 4 et 5. Donc, بالنسبة le document 4 et 5, donc بالنسبة le graphique du document 5, durant 600 secondes خلال 600 ثانية يعني 600 ثانية هي 10 دقائق. Donc la teneur de dioxygène dans l'enceinte où on a placé le poisson diminue de 10% jusqu'à de 20% jusqu'à 10%. يعني كان عندنا في الماء 20% ديال O2 مع مرور الوقت هبطات حتى ل 10%. يعني فين مشات 10% استهلكها لو بواسون. دونك البواسون حتى هو il consomme le dioxygène. Donc il consomme le dioxygène. Donc la dernière question, quels sont les gaz échangés entre l'organisme et le milieu extérieur? دابا الخلاصة شنو هما لي غاز échangés؟ دونك قبل في لي زوبجيكتيف كنا قلنا بان حنايا كنتنفسوا دي غاز. دابا في نهاية الحصة عرفنا لي غاز اللي كنتنفسوا. دونك ابارتيغ ديال لي 3 زيكزامبل ايتوديي درسنا 3 ديال الحالات. درسنا لورغانيزم ديال هيومان ودرسنا لورغانيزم ديال لو بواسون ودرسنا لورغانيزم ديال لي لونتي اون جيرميناسيون.
on peut déduire que l'organisme absorbe le dioxygène O2 et rejette le dioxyde de carbone CO2. دونك هذه هي الخلاصة أن التبادلات الغازية مع الوسط الذي نعيش فيه سواء بالنسبة للإنسان سواء بالنسبة للحيوان سواء بالنسبة للفيجيتو إذن كلهم كيستافدوا من ثنائي الأكسجين وكيطرحوا ثنائي أكسيد الكربون. Donc voilà, c'est la fin de cette séance concernant l'adaptation de la respiration au milieu de vie chez quelques êtres vivants. Univers de SPT de la première année d'enseignement collégial.